مرحبا بكم أعزائي المشاهدين على قناتكم الوطنية ديزاد. صحة رمضانكم، صحة صيامكم، تصوموا بصحة والهنا إن شاء الله. عدنا إليكم في موسم جديد من برنامجكم فكر واربح مع الوطنية ديزاد. سؤالنا الحلقة اليوم هو: ما هي الفاكهة التي حرمها الله عز وجل في كتابه الكريم؟ نزلنا اليوم باش نشوفوا إجابة بعض المواطنين على هذا السؤال. ابقوا معنا. رمضانكم كل عام وانتم بخير، تصوموا بصحة والهنا ان شاء الله. ممكن تعرفوا عليك؟ Bon، عادل مصطوالي. الله يبارك. كيفاش يجوز عادل رمضان؟ Bon، نوض الصباح، bon كي نكون خدام نروح الخدمة، نعاود نولي ندير sieste شوية، بعدا نخرج. كي ما نكونش خدام شو نصلي الظهر من بعد نخرج. تعاون شوية في الدار؟ الله نعاون شوية، نعاون باللي نعرف نعاون. راني عاونتهم في ال ménage déjà. عاونتهم؟ عاونت. في الطياب؟ في الطياب عاونت شوية، زعما واش تقول لي ندير. بوراك وكاع؟ لا لا. بوراك ما نعرفش نروليه، ما نجيبوش bien. هاي نعاون نشكلو، انا واسي نمرس البطاطا وهذوك العفايس ونشري ونقضي شوية. تحب الفاكهة؟ نموت على الفاكهة. شنو هي الفاكهة المفضلة تاعك؟ نحب البطيخ والخوخ. والخوخ. في كتاب القران ربي حرم علينا فاكهة، وشنو هي هذه الفاكهة اللي حرمها ربي؟ فاكهة. خمم. ماشي هذيك اللي كانت في الجنة، فاكهة الخلد؟ لا. استنى. زيد. فاكهة واحدة اخرى، عاونيني شوية. فاكهة حرمها علينا ربي، الناس ياكلها الفقير والغني، ياكلوها في كل وقت في كل زمان. فاكهة. ياكلها الكبار، ياكلوها الصغار. شنو؟ فاكهة محرمة، فاكهة ولا شغل métaphore؟ شوية شوية، ما عرفتش شنو هما. اليتيم؟ لا، خاطئ. شنو يعطيك هذه؟ الصحة. حفظك. صحة رمضانك. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. ممكن تعرفوا عليك؟ شاكيب. تخدم ما تخدمش؟ ما نخدمش، نقرا وندير sport. الله يبارك. الله كيفاش يجوز الاخ شاكيب رمضان؟ نرقدو، نوضو، نصلو، نعبدو ربي ونفطرو. الله يبارك. تعاون بارك شوية فيك. هكا يما كي تدخل؟ Bien sûr، لازم. باش تعاونها؟ نعاونها، نطيب معاها، نغسل الماعن، باينة. تحب الفاكهة؟ باينة. واش الفاكهة المفضلة لك؟ كاع نحبهم، ما عنديش تما، ما نخيرش. هكا وحده préférée. تفاح. تفاح. في الفاكهة ربي حرم فاكهة واحدة في القران الكريم، وشنو هي هذه الفاكهة اللي حرمها ربي في القران الكريم؟ تجيبها تربح معنا. حبس، نسيت واسمو يا بخسيس normalement. خطا، ميرسي، حظ اوفر ان شاء الله. كيفاش جوز رمضان تاعك؟ رمضان انا عادي، كي الفطر كي رمضان. تحسلوش؟ من 5:30 6 راني برا normal حتى عادي ما أنا ما يعييش. ماشي احنا صمنا بكري، انا صمت على 6 ans، les années 50، 6 سنين تصومي ما تصوميش هاد ضربوك. Les années 50 كاع هكذا كنا حنا رمضان رمضان. المهم. واش دير هكا في نهارك في رمضان؟ والو، ندور برك. ما تعاونش شوية هكا في الدار؟ واش نعاون؟ انا اللي نعاونهم راحوا زوجوا كاع، والله العظيم ما بقى حتى واحد، والمدام الله يرحمها. الله يرحمها ان شاء الله. وشنو هي الفاكهة اللي تحبها بزاف؟ الفاكهة اللي نحبها بزاف هي en vérité اللي نحبها بزاف c'est la pamplemousse ولا ال mandarine، la clémentine. نهانا الرسول صلى الله عليه وسلم على فاكهة ماشي مليحة، قالنا ماشي مليحة تاكلوها، وشنو هي في رايك؟ فاكهة ماشي مليحة. فاكهة. فاكهة. وياكلها اللي عنده دراهم واللي ما عندوش، وياكلوها باش يتسلاو. C'est فاكهة يابسة ولا معنوية معنوية. معنوية، ما معنوياش. شغل. Je vois الفاكهة اللي جات في راسك؟ pas, je vois pas. شكون شنو j'ai oublié اسمه C'est un fruit exotique. Je crois que c'est le papaya. Papaya plutôt. لا لا، غلطة. يعطيك الصحة، صحة فطورك. امين. امين. دانو. نجوزو نقرا ونلعب. وين ماماك شوية في شغل؟ شويه. في الطياب؟ نعرف شي في الطياب، لا، انا نخمم لها الطابله، ندني لها كراسها. تحط الطابلة، تحط باسة. ايه، هاك شاطر. واش تحب الفاكهة؟ نحب الفاكهه. وشنو هي الفاكهة اللي تحبها بزاف؟ الفاكهه الخوخ. في القرآن ربي حرم علينا فاكهة، تعرفوا شنو هي الفاكهة اللي حرمها ربي علينا؟ لا، ماشي تفاح تاع الشجره تاع سيدنا ادم، تفاح هذيك. لا لا، يعطيك الصحة. صحة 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 فطوركم. نوضي الصباح؟ نوض الصباح toujours صلاة الفجر، الأذان الأول، يعني لازم تديري الإمساك تاعو لأنه في السحور بركة، وتمسكي وتصلي وتذكري ربي سبحانه. أنا من عاداتي ما نرجعش نرقد، يعني في صراحة بعد صلاة الفجر، يعني ما عنديش هذه العادة. فاكهة حرمها ربي سبحانه، أظنها الغيبة. علاش؟ لأنها الغيبة لما في ظهر، وهنا النبي عليه الصلاة والسلام بعضنا بعض، يعني حبذا يا حبذا أي إنسان، أي صديق لصديقه أو أخت لأختها أو لزوجة أخيها، ولا تغير يعني المنكر بينها وبينها، تنصحها بدون فضيحة فقط. النصح لما يكون لك، لما توجهي نصيحتك باللين وبينك وبين هذاك الشخص فقط. صحيح. يعطيك الصحة كي ربحتي معنا اليوم. يسلمك، يعيشك، صحة رمضانكم، وندعو للشبيبه ان شاء الله الله يوفقهم ان شاء الله، وندعو لبناتنا ثاني ربي يوفقهم، وندعو للبنات ان شاء الله ربي يدوم عنا الامن والامان والسلامه والاسلام يا رب العالمين. امين. عرفتوا المصحف من المقف، في عطور، في سبحه. عجبك الهدية؟ اكيد عجبني الحوار اكثر مع بنتي، والهديه غاليه على العين والراس، والحصه ان شاء الله يا ربي نطلب من الشباب ان شاء الله ربي سبحانه ان شاء الله يوفقهم لما يحبه ويرضاه يا رب العالمين. امين. هاي الكاميرا. صح رمضانكم. وجهي رسالتك. للشباب وليداتنا كامل، ربي يوفقكم ان شاء الله لما يحبه ربي سبحانه ويرضاه. امين. ولمن قد. يسلمك يسلمك، عايشك، يسلمك، عايشك، يسلمك.